اش من مسلسل كنتي متبعه؟ كاع المسلسلات كنت كنتفرج فيهم. اين هو فيهم؟ شوف نهار اللي كيكتب لك ربي شي حاجة كيكتبها لك. لا، انا شي بصح كنهضر معاك. شي مسلسل انت تاثرتي به بزاف وبقى في الذاكرة ديالك. سامحيني، انا كنعقل على سامحيني بزاف. ديال يحيى. على سامحيني، عقلتي على سامحيني؟ اش هاد الزمرة، هي عاقل على يحيى ولا ميسو. كنا نتفرجوا فيهم في وقت الكاسكروت. وفريدة حتى هي. فريدة، وشحال بكينا حتى حنا، وكانت فينا النيه، كنا نبكيو. كنا نبكيو معاها. كنا نبكيو وضربوه بالقرطاس وبقى فينا، وحنا مساكنا حالين فمنا، كانوا كيسلسلوا فينا ويجروا فينا ولاهين فينا وصافي وما كاين مشكل مزيان.